لو كان جات الدنيا دوم نعيشوا نبدا، وينهم اللي عاشوا قبلنا. ضع قلبك في كل مكان، وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاد. إنسان كوكبي. السلام عليكم. شهر رمضان الحق، شهر التضامن، شهر المحبة، شهر الغفران، وكذلك الشهر نحس به بالفقراء والمساكين. إذا منظمة سليمة سواكري للعمل الخيري والإنساني راح تتبع تحدي لكل الناس باش نعاونوا إن شاء الله أكثر من 1000 عائلة معوزة. إذا هذا التحدي راح يكمن أنه كل واحد فينا يجيب أي مساعدة لهذا الناس ويمدها للمنظمة، وإحنا راح نعملوا باش نلحقوها للعائلات المحتاجة. راح تلقاو أرقامنا تحت الشاشة وتواصلوا معنا باش نساعدوا الناس المحتاجة. رمضان كريم للجميع.